سلام زينات، اليوم جيتكم بسس مقلي معسل ولا مثقبه بالعسل، تجي بزاف بنينه وهايله. واش نسحقوتهم في المقادير؟ انا عندي هنا 4 كيلات، عندي زوج متوسط رايح الخشين وجوج متوسط عادي، زوج مغارف سكر، عندي مغرفه la vanille، مغرفه صغيرة تاع الملح، وكل كيله درت مغرفه كبيرة تاع الفارينه. عندي كيله غير ربع السمن وكملته بالزيت، لازم يكون بارد البنات. بسست مليح هذاك السميد تاعي ودرت الماء، هنا درت كامل عليه الماء غير بشوية كما كنت شغله كنت فتلوه، ومن بعد بديت نحي الكمية اللي نسحقها وندردر عليه الماء. حليتو البنات، تحبوا بالحله ولا بيديكم، وطبعتوه. هنا تحبوا تقطعوه بالموس ولا تطبعوه هكذا بالطابع، الاشكال اللي تحبوا البنات. ومن بعد رحت سخنت الزيت تاعي، كي سخنت مليح نقصلها على نار متوسطه، طيبتهم باش يحمروا على وجه واحد وعسلتهم مباشرة البنات، وكملت الكمية وبصحتكم، يجي بزاف هايل. ولا ما عندكمش البنات ديروا غير سميد متوسط 4 كيلات.